السيد الوالي، السيد العميد، السيد رئيس الجهة، إخواني الحضور جميعا. حقيقة كنحمد الله سبحانه وتعالى على هذه المجموعة ديال المشاريع اللي غتجي الإقليم ديال الناظور، ولكن بما أننا إلى حد الآن حنا مسؤولين وعندنا المسؤولية، دائما غادي يكون عندنا التجديد والجديد وكنشوفوا شنو كيخص المدينة. كان سبق لي سيد الوالي كنت نبهت وكنت قلت لك في واحد الاجتماع بأن راه واحد اتصلت بيا واحد البنت قالت لي بأن راه واحد المجموعة ديال الشباب اللي مشاو لأوروبا واللي راه ما يلقاوش شكون اللي غيزوجهم، وهذا دليل خصنا دابا نفكروا كيفاش غنديروا واحد المجموعة ديال المشاريع اللي فين غيخدموا هاد الشباب هادي. لأن إلا مشينا في هاد الطريق هادي عندنا حنايا هنا في هاد الجهة هادي واحد التزايد في الولادة، راه غير كتلقى واحد الأب عنده 10 12 في الأسرة. يعني باش ما تكثرش عندنا العنوسة والمسائل غتكون مزيانة إن شاء الله، خصنا نفكروا فين غيخدموا هاد الشباب هادي. وانا عندي واحد اقتراح الى غنتعاونوا عليه جميعا، بما انه كيدار الميناء المتوسطي، خصنا نديروا واحد المركز ديال الكفاءات فين غيتعلموا هاد الناس هادو اللي غيخدموا في هاد الميناء هذا. ها الميناء كيدار ولكن شكون اللي غيخدم فيه؟ بعد هاد المعطلون اللي عندنا من جميع الاصناف، خصنا كيفاش غنديروا لهم واحد المركز فين نعلموهم فين غيخدموا، وندبروا واحد المجموعه ديال المشاريع اللي على حقاش الى خدمنا الشباب راه غيتزوجوا النساء وغيتزوجوا الشباب وكل شيء غيكون مزيان وحنا غنمشيو قدام. السلام عليكم.